كل القصائد في حنائها قمر. جازان طفلة حب مسها خفر. جازان عطر جنوبي نهيم به، في حضرة الفل قد لا ينفع الحذر. الماء في روحها إيقاع أغنية، تبتل مثل الصبايا إن هما المطر. إن الزراعة في أرجائها قدر، وأعذب الحب ما يصفو له القدر. كالبيئة البكر من سهل ومن جبل، والبحر يصغي لها إن غنت الجزر. جازان إنسان هذه الأرض طيبة بأهلها، والرجال الطيب والأثر. في كل يوم لها مجد تدونه، في عهد سلمان كم نزهو ونبتكر.